نهار كنعكز نوقف في الكوزينة كنوجد هاد المقيله هادي اللي كتوجد بسرعه، والاهم انها كتجي رائعة رائعة بزاف، بنينه بزاف. تبعوا معايا الطريقة حتى الاخير. اولا كناخذ البطاطا اللي كتكون صغيرة، كنقيها مزيان مزيان صافي، ومن بعد كنديرها في الماء كنسلقها. من بعد ما كنسلقها كناخذها وكنحيد ليها ديك القشرة صافي، وكناخذ وكنحطها جانبا. وكناخذ واحد المقيله ديالي اللي كتكون سخونة، كندير شوية ديال زيت المائدة، زيت الزيتون، وكذلك كندير معلقه ديال الزبدة. هاد الزبدة هادي كتواتى بزاف مع هاد الاكلة هادي، مع هاد البطاطا هادي صافي. ومن بعد كندير 3 ديال الضروس ديال الثوم اللي انا حكيتهم، وكندير شوية ديال القزبر صافي. من بعد ما كيتشحروا شوية كنضيف لهم هاد التوابل هادو اللي كتشوفوا امامكم صافي، كنخليهم عاود يتشحروا مزيان صافي. وكندير لهم عصره ديال الحامض، اولا كتضيفوا ليها الخل ديال الحامض، هذا كيتواتى مع حتى هو بزاف صافي. من بعد كنضيف البطاطا ديالي، كنشحرها مزيان مع ديك la sauce هذيك، كنزيد لهم شوية ديال المليحه، وكندير الفرماج محكوك اولا موتزاريلا محكوكه. كنسد على المقيله ديالي حتى كيذوب ليا داك الفرماج صافي، وكنقدمها. راه ما نعاودش لكم كيفاش كتجي هاد المقيله هادي. اولا راه كتوجد بسرعة، وثانيا راه كتجي بنينه بزاف، وبالاخص الوليدات ديالكم غيحمقوا عليها. المهم هاد المقيله هادي كتجي بنينه بزاف، جربوها وردوا عليا، ومع السلامة.